النهارده هنتكلم عن بطولة هتحصل مرة واحدة كل كام سنة، تقريبا كل 4 سنين. بس لما هتحصل هتخلي العالم كله عينه عليها. بطولة كانت زمان بسيطة، دلوقتي بقت مليانة فرق، مليانة فلوس، ولسه هتتملي قصص اكتر. النهارده هجيب لك خلاصة كاس العالم للأندية. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب وتفعل الجرس، واهلا بيكم في كوراليستا، ويلا بينا. قبل ما نغوص في تفاصيل النسخة الجديدة، تعالوا نرجع بالزمن شوية ونعرف أصل الحكاية. البطولة دي بدأت فكرتها سنة 2000 لما قرروا يعملوا مسابقة تجمع أبطال القارات عشان يحددوا مين هو بطل العالم الحقيقي للأندية. علشان كده أول نسخة اتعملت كانت في البرازيل، وكورinthians البرازيلي هو أول فريق خد اللقب ده. بس حصل توقف كده كام سنة بسبب شوية مشاكل تسويقية، ورجعت تتلعب من جديد سنة 2005، ومن ساعتها بقت بتحصل كل سنة. والبطولة دي شهدت سيطرة واضحة من أوروبا وأمريكا اللاتينية، واسماء فرق كتير زي ريال مدريد وبرشلونة وبايرن وليفربول كانوا دايما مسيطرين على المشهد. بس المفاجأة ان فكرة بطولة عالمية للأندية هي مش جديدة اصلا، هي اصلا كمان بترجع لسنة 1909 وقت ما اتعملت بطولة اسمها كاس السير توماس ليبتون في ايطاليا، وشاركت فيها فرق من انجلترا والمانيا وسويسرا وايطاليا. كانت بداية لكن مش برعاية الفيفا. وفي الخمسينات كمان حصلت محاولات تانية زي كاس ريو وكاس ريفادافيا، بس المشكلة انها كانت بين قارتين بس، والفيفا ساعتها برضه ما اعترفتش بيها. وعلشان كده الفيفا بقى قالت لك لا، لازم نعمل بطولة عالمية بجد. فقالوا نعمل حاجة بدل كاس الانتر كونتيننتال اللي كانت بس بين بطل اوروبا وبطل امريكا الجنوبية. علشان كده في سنة 1999 اعلنوا عن بطولة جديدة بمشاركة ابطال القارات، علشان يبقى فيه عدل وفرص متساوية. وفعلا اول نسخة زي ما قلنا كانت سنة 2000، وبعدين رجعت البطولة تاني من 2005 كل سنة. بس الجديد بقى مش في التاريخ، الجديد بقى في اللي جاي. فالفيفا قالت لك احنا محتاجين نعمل حاجة كبيرة زي كاس العالم للمنتخبات، حدث كبير وضخم يضم أندية من كل القارات ويلعبوا بنظام كاس العالم للمنتخبات. فالفيفا قررت انها تعمل ريبراندنج للبطولة دي من الاول للاخر. وده ليه بقى؟ وده لان الصحافة الاوروبية ما كانتش معجبة ابدا بالبطولة دي، وكانت دايما بتتكلم ان بطل اوروبا وبطل امريكا الجنوبية اللي هم اصلا اقوى اتنين ما كانش عندهم اي فرص غير ان هم يتقابلوا في النهائي. فكانت البطولة بالنسبة للصحافة الاوروبية ولا اي حاجة، هي كانت بالنسبة لهم ماتش لا ترقى الى مستوى بطولة عالمية حقيقية، لان مفيش تحدي بين الفرق، دايما بتلاقي النهائي بين بطل اوروبا وبطل امريكا الجنوبية. وحاجة تانية كمان مهمة للفيفا ان هي تعمل بطولة ضخمة تقدر تحقق من خلالها مكاسب خرافية زي بطولة كاس العالم كده للمنتخبات بالظبط. وده يمكن الهدف الاساسي والرئيسي ان هم يعملوا بطولة كاس العالم للأندية، هو الفلوس يا صديقي. فمن هنا جت فكرة كاس العالم للأندية بنظامه الجديد، هتبقى بمشاركة 32 فريق لأول مرة بعد ما كانت 7 فرق بس ليه؟ علشان يوسعوا المنافسة ويمثلوا كل القارات بشكل أفضل، وأكيد عشان الفلوس يا صديقي زي ما قلنا قبل كده. وعلشان كده أمريكا هتستضيف النسخة دي من 14 يونيو لحد 23 يوليو 2025، ودي أول مرة نشوف بطولة كده لكأس العالم للأندية. عاوز أقول لك إن شكل الكاس لوحده جامد قوي، وده لأنه مكتوب عليه كل أسامي الفرق المشاركة في كأس العالم للأندية، ومكتوب عليه زخارف ب 14 لغة مختلفة. وعايز اقول لك ان الكاس هيكون ليه مفتاح، المفتاح ده هيتسلم للفريق اللي هيفوز بالبطولة، وهو اللي هيفتح الصندوق ويطلع منه الكاس. وطبعا البطولة دي انت عندك فيها بقى، خد عندك 12 فريق من اوروبا، و4 من افريقيا، و4 من اسيا، و4 من امريكا الشمالية، و6 من امريكا الجنوبية. ومعانا بطل اوكانيسيا اللي هو اوكلاند سيتي اللي احنا دايما بنشوفه كل سنة. واخيرا معاهم فريق من الدولة المستضيفة اللي هو انتر ميامي. بس انتوا عارفين البطوله دي ناقصها حاجه، ناقصها محمد صلاح، ناقصها رافينيا. اللي هو اشمعنى ليفربول وبرشلونه مش مشاركين في البطوله دي؟ اشمعنى فريق زي بورتو وبنفيكا وفريق اصلا زي سالزبورج يشاركوا في البطوله وبرشلونه وليفربول لا؟ وده خليني اقول لك السبب بقى هنا. ده لانهم خدوا اخر 4 ابطال لدوري ابطال اوروبا، وبعد كده خدوا الاعلى تصنيفا في دوري الابطال اوروبا اخر 4 سنين. هتقول لي ماشي يا سيدي، طيب في فرقه زي سالزبورج، اشمعنى سالزبورج دي داخله البطوله؟ هقول لك لان ما ينفعش يختاروا اكتر من فريقين في كل دوري. يعني مثلا عندنا الدوري الانجليزي هتلاقي عندك تشيلسي ومانشستر سيتي، فبالتالي خلاص ما ينفعش اخد فريق تاني من انجلترا. لو رحنا للدوري الاسباني هتلاقي عندك ريال مدريد واتلتيكو مدريد، فعلشان كده ما ينفعش اختار برشلونه. ونفس الفكره دي بالظبط في باقي الدوريات. فعلشان كده احنا عندنا ليفربول وبرشلونه ومانشستر يونايتد وبقيه الفرق
الفرق دي كلها مش مشاركه في كاس العالم للانديه. وهنا بقى نيجي عند النقطه اللي اقول لك فيها كل الفرق المشاركه في نسخه كاس العالم للانديه 2025. فعندك تشيلسي اللي هو بطل دوري ابطال اوروبا 2021، والسيتي بطل اوروبا 2023، وريال مدريد بطل اوروبا 2022 و2024. وكمان يجي بقى اتلتيكو مدريد وبايرن ودورتموند وباريس وانتر ويوفي وبورتو وبنفيكا واف سي سالزبورغ، ودول دخلوا البطوله طبقا لتصنيف الاتحاد الاوروبي زي ما قلنا لفوق لاخر 4 سنين. نيجي بقى نروح للسته بتوع امريكا الجنوبيه، وهم بالميراس بطل الكوبا ليبرتادوريس 2021، وفلامينجو البطل 2022، وفلومينينسي البطل 2023، وبوتافوجو البطل 2024. ونيجي بقى لريفر بليت وبوكا جونيورز، ودول برضه طبقا لتصنيف اتحاد امريكا الجنوبيه لاخر 4 سنين. ولما نيجي لافريقيا هنلاقي الاهلي بطل افريقيا 2021 و2023 و2024، والوداد بطل افريقيا 2022، والترجي التونسي وصن داونز، ودول برضه طبقا لتصنيف الاتحاد الافريقي لاخر 4 سنين. ولما نروح اسيا هنلاقي منهم الهلال بطل دوري ابطال اسيا 2021، وايرارو الياباني بطل اسيا 2022، والعين بطل اسيا 2024، والفريق الكوري الجنوبي اولسان اتش دي، وده دخل طبقا لتصنيف الاتحاد الاسيوي لاخر 4 سنين. امريكا الشماليه معانا بقى منهم مونتيري بطل دوري ابطال الكونكاكاف 2021، وسياتل ساوندرز الامريكي بطل دوري ابطال الكونكاكاف 2022، وباتشوكا بطل كاس الكونكاكاف 2024، ومعانا لوس انجلوس الامريكي، وده دخل برضو طبقا لتصنيف الاتحاد الامريكي الشمالي لكره القدم. واخيرا وليس اخيرا معانا بطل اوكيانوسيا اوكلاند سيتي اللي كالعاده بنشوفه كل سنه في البطوله دي، علشان نيجي اخيرا لانتر ميامي. وهنا السؤال اشمعنى انتر ميامي دخل البطوله؟ خليني اقول لك ان السؤال اجابته واضحه وسهله وبسيطه، لان انتر ميامي بيلعب فيه ميسي، والفيفا عايزه لاعب بحجم ميسي يكون مشارك في البطوله بحيث يجيب الزخم ويشجع الجماهير اكتر ان هي تحضر الماتشات عشان بس تشوف ميسي. على الرغم من ان الدوري الامريكي مليان فرق كتير، بس ده كان السبب ان هم اختاروا انتر ميامي. كده احنا عرفنا كل الفرق المشاركه في كاس العالم للانديه، بس خليني اقول لك تقسيمتهم في المجموعات هتبقى عامله ازاي. احنا عندنا 32 فريق، ال 32 فريق متقسمين على 8 مجموعات. اكيد طبعا زي ما احنا عارفين كل مجموعه فيها 4 فرق. فخليني اقول لك ان المجموعه الاولى هيكون فيها بالميراس وبورتو والاهلي وانتر ميامي، والمجموعه الثانيه هيكون فيها باريس واتلتيكو مدريد وبوتافوجو وسياتل ساوندرز الامريكي، والمجموعه الثالثه فيها بايرن ميونخ واوكلاند سيتي وبوكا جونيورز وبنفيكا، عشان نروح للمجموعه الرابعه واللي فيها فلامينجو والترجي التونسي وتشيلسي ولوس انجلوس الامريكي، والمجموعه الخامسه هيكون فيها ريفر بليت واوراوا ومونتيري وانتر ميلان، والمجموعه السادسه هيكون فيها فلومينينسي وبروسيا دورتموند واولسان اتش دي الكوري الجنوبي وصن داونز الافريقي، ونروح للمجموعه السابعه اللي هيكون فيها مانشستر سيتي والوداد المغربي والعين ويوفنتوس، علشان اخيرا نروح للمجموعه الثامنه والاخيره واللي هيكون فيها ريال مدريد والهلال وباتشوكا واف سي سالزبورغ. خليني اقول لك ان رايي ان الاهلي محظوظ جدا بصراحه. فكره ان القرعه تخليك تلعب الماتش الافتتاحي من البطوله اللي اول مره تتعمل بالشكل ده، فانت حظك حلو جدا. وكمان مش بس كده، انت هتلعب الماتش الافتتاحي للبطوله دي قدام ميسي، فدي حاجه بصراحه في منتهى الحلاوه. عايز اقول لك يا صديقي ان الفرق دي هتاخد فلوس بالكوم حرفيا. فبص يا سيدي، الفلوس اللي فيفا دفعتها للانديه عشان تغريها كتيره قوي علشان بس تشارك في البطوله. فخليني اقول لك انت هتكسب ماتش هتاخد فلوس، هتتعادل هتاخد برضه فلوس، هتصعد هتاخد فلوس. فعامه رينج الفلوس اللي هتاخدها الفرق الاوروبيه من مشاركتها بس في كاس العالم للانديه هيبقى من 18 مليون دولار لحد 32 مليون دولار. اي فريق من امريكا الجنوبيه هياخد 15 مليون دولار، وبالنسبه بقى لفرق اسيا وامريكا الشماليه وافريقيا فدول هياخدوا 9 مليون دولار، وبطل اوكيانوسيا ده هياخد 4 مليون دولار. وخليني اكد لك ان الفلوس دي بس علشان يشاركوا في البطوله، لكن بعد كده كل مكسب في الماتش ب 2 مليون دولار، التعادل بمليون دولار، لو صعد دور ال 16 هياخد 7.5 مليون دولار. عامه مجموع مكافآت البطل هتوصل ل 125 مليون دولار، يعني اللي هيكسب البطوله دي لغايه اخر المشوار هيوصل تقريبا لل 125 مليون دولار. انت متخيل الرقم ده معناه ايه؟ انا عايز اقول لك اصلا ان ريال مدريد لما فاز بالشامبيونز كانت ارباحه واصله ل 154 مليون دولار، يعني انت تقريبا خدت 90% من جائزه تشامبيونز ليج في اقل من شهر.
انا شايف بصراحه ان البطوله دي بالنسبه لفرق اسيا وافريقيا والفرق العربيه مفيده ليهم جدا ماديا، واحتكاكات بالفرق الاوروبيه وفرق امريكا الجنوبيه كمان. وطبعا احنا كنا بنشوف في كاس العالم اللي فات اللي قبل كده فريق واحد عربي او فريقين في البطوله، لان عدد المشاركين اصلا في البطوله كان بيبقى 7 بس، لكن المره دي انت عندك 32 فريق، فدي فرصه لعدد اكبر من الفرق العربيه ان هي تشارك في البطوله عامه. انا شايف ان الموضوع ده ممكن ما يتعبش اللعيبه بتاعت فرق اوروبا، وحاسس ان هيبقى فيه روتيشن جامد قوي في الماتشات، خصوصا لو فريق من اوروبا هيلاعب فريق من اسيا او هيلاعب فريق من افريقيا او فريق من امريكا الشماليه، فهيكون في روتيشن عالي، فمش هيجهد اللعيبه قوي. ممكن بقى الانديه بتاعت اوروبا ممكن تبدا تشارك اللعيبه الاساسيه بتاعتها من ربع النهائي او نص النهائي او النهائي وهكذا، لكن الضغط فعلا هيكون على فرق اسيا وافريقيا وامريكا الجنوبيه وفرقنا العربيه اللي هتحب تعمل اداء قوي وتحب تكسب وتصعد، علشان كمان كل ما تصعد كل ما هتاخد فلوس اكتر. وفي النهايه احنا قدام بطوله جديده تماما، شكلها كبير وجوائزها كتير وفرصها لفرقنا العربيه اكبر من اي وقت فات، فما تستهونوش بالبطوله دي لان اللي جاي هيكون نار. فلو عجبتك الحلقه ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب وتفعل الجرس، واستنونا في حلقات جايه كتير.